السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم لإنطاغت على شكل قلب. هاد لاطاغت عملتها بدون قالب، جد سهلة هاد الوصفة وجد لذيذة، توالم بزاف لضيوفكم ولأحبائكم. كذلك ضفت معاها تحلية بذوق الفراولة. تبعوا الفيديو للآخر، فرجة ممتعة. عملت 5 بيض بدرجة حرارة الغرفة مع رشة ملح وملعقتين صغار من لافاني. نخفقهم مليح مع كأس ناقص ربع من السكر اللي هو 150 غرام من السكر. نخفقهم حتى يتضاعف الحجم تاعهم، ضروري في لاجينواز يتضاعف الحجم حتى يولي هيدا فاتح ويولي ثقيل. بعد ما نخفقت هيدا نغربل المايزينا والنشا اللي هي كأس ناقص ربع من المايزينا وكأس ناقص ربع من الفارينة وملعقة صغيرة من الكاكاو والملون ورشة من الخميرة الكيميائية، رشة فقط، ما تكتروش الخميرة الكيميائية لأن نعتمدوا كترة على خليط البيض اللي طلعناه في الأول. حوالي 2 غرام ونصف من الخميرة الكيميائية. غربلتهم هيدا كامل في الأول، نعاود نبدأ نغربلهم للمرة الثانية وندخلهم بشوية من تحت ونطلع الفوق. هيدا كما اللي راكم تشوفوا من تحت ونطلع الفوق بالفوي أو بلا سباتول كما حبيتوا. الخليط هذا تاع النواشف المواد الجافة قسمته على 3 مرات، وفي الأخير نتأكدوا هيدا بلا سباتول. أنا عملت حوالي ربع ملعقة صغيرة من الملون الأحمر، أعطاني هذاك هو اللون. ودخلتها للفرن اللي كان ساخن مسبقا على 180 درجة من تحت فقط، النار كانت من تحت فقط ل 25 إلى 30 دقيقة، الماكسيموم 35 دقيقة. بعد خليتها بردت مليح، عاد ديموليتها، عاد نحيتها من المول. وباش تقسموها هيدا من الأفضل تخليوها تبرد أكثر من 2 إلى 3 ساعات وهي تبرد هيدا باش تنقسم لكم بسرعة. خليوها تبرد على خاطرها، من الأفضل توجدوها على بكري وتقسموها في خاطركم. اللي يخاف باش يقسم هيدا يقسم الخليط على 3 مرات، يطيبوا على 3 مرات، يقسموا إلى أقسام متساوية ويطيبوا على 3 مرات. أنا قسمتها على 3 لكن عملت غير طبقتين في الكيكة. لما جيت نعمل بالقالب جاني كبير، جبت ورقة هيدا في 21 وعملت رسمت فيها شكل قلب وراني نقطعها على حسابها. وعملت شكل قلب على حساب الورقة. من بعد ما قسمت كامل هادوك على شكل قلوب نحضروا الآن شونتيي. عملت شونتيي مع الحليب، عملت كأس ونصف من الشونتيي وكأس وربع كأس من الحليب البارد وخفقتهم حتى يطلع المزيج. هاد الكمية ما عملتهاش كامل في لاطاغت، عملت بيه شوية في لاطاغت واللي بقى لي عملته في كؤوس التحلية. الآن نعملها في اون بوشادوي. وعملت ورود هكذا على الطبقة الأولى من الجنواز، تكونوا حاطينها في طبق التقديم باش هيدا تجيكم سهلة، ما تقعدوش تعاودوا تنقلوا فيها من طبق لطبق. وزدت كذلك الطبقة الثانية وعملت هيدا دي غوزاس بالشونتيي. هذيك الكمية تكفيكم، كانت بزيادة. إذا ما تعملوش التحلية اعملوا غير كأس ناقص ربع من الشونتيي مع كأس ناقص ربع من الحليب. وزينتها ممكن تزيدوا الطبقة الثالثة لكن أنا خليتها باش نعمل تحلية. طحنت هذاك البقايا ورشيت كذلك لاطاغت بهذوك البقايا، رشيت هذاك اللي كنت نرش رشيت من البقايا اللي طحنتهم. الآن حضرت الفلون اللي عملت فيه نصف لتر من الحليب وفلون بذوق الفراولة وغليته وراني نصفي فيه هيدا. بعد ما برد مليح وجمد كما راكم تشوفوا الفلون اللي هو الهلام او لا جيلي في البلدان الاخرى. عاود ميكسيتو بالباتور، عاود خفقته بالباتور وراني نديفلو الشونتيي اللي بقات لي من الاول. كامل الكميه اللي بقات زدتها. هاد الكريمه من بعد تعاود تتماسك تولي كوم اون موس. بقايا اللي طحنتهم تاع لاطاغت راني نعملهم هيدا في الكؤوس. عملت الطبقه الاولى، نعاود نزيد طبقه من الكريمه اللي وجدناها بذوق الفراولة. ممكن في هذه المرحلة تزيدوا فوق الشونتيي أو فوق الكريمة تزيدوا ان كولي تاع الفراز، كذلك يزيد مذاق رائع. فراز اللي تطيبوه أو اللي تشريوه جاهز ويكون هيدا فيه حبيبات من الفراز تزيدوه وتزينوا به. وبالقالب اللي نعملو به لي صابلي عملت هيدا قلوب صغيرة وزينتها كما اللي زينت لاطاغت.
تزيين خفيف، تزيين يبقى اختياري، شي اللي عندكم متوفر حتى تعملوا هيديك دي غوزاس كذلك كيجي شباب. هاد لا جينواز تجي كذلك خفيفه، ما تحتاجش تسقيوها لانها خفيفه هشيشه. بالنسبه للتحليه، هاد الكريمه عملت لي 6 كؤوس من هاد التحليه، كميه فيها كبيره، الكريمه جات بزياده للناس اللي عندها عائلتهم صغيره، يعملوا نصف الكميه، يعني يعملوا ربع لتر من الحليب وفلون مناسب لربع لتر من الحليب ويكملوا البقيه. هيداك تجي روعه هاد التحليه، جربوها تجي بنينه، خصوصا لما تخليوها تبرد، ضروري تخليو التحليه تبرد باش المكونات يمتزجوا مع بعضهم بعض وهذا يشرب من هذا. هذه كانت وصفة اليوم، جربوها وخليوا لي آرائكم اللي تهمني. إلى فيديو آخر إن شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.